كده من عنده هتبقى مشكلته هو مش مشكلتي انا. رابع كليشيه معانا، وهو اهم حاجة ان الشخص يعرف نفسه عشان محدش يجي يقوله انت كذا ويصدقها. يعني ايه؟ يعني دلوقتي لو انا مش عارفة نفسي وبلاحظها كل يوم وبكتب عن نفسي وبعرف عن نفسي اكتر كشخص، كأني شخص، يعني كأني طرف تاني، يعني كأني شخص انا بحاول اتعرف عليه. لما حد يجي يقول لي مثلا انتي مثلا انتي انانية، انتي مش بتفكري غير في نفسك، او اي صفة حلوة او وحشة، هل انا هصدقها على طول ولا لا؟ لو انا عارفة نفسي، مش هصدقها على طول، هعديها على المعلومات اللي انا عارفاها عن نفسي. تمام؟ وبما اني صادقة مع نفسي او الشخص هيبقى صادق مع نفسه، هتعديها على المعلومات دي الاول. طيب صح ولا غلط؟ هيبقى على اساس معلوماتي عن نفسي. ليه؟ لان مش اي حد هيجي يقول لي انت مثلا انت شخص كويس، انت شخص جميل، انت شخص مجتهد. دي حاجه حلوه وكل حاجه، بس انا مش هاخد الكلام ده واحطه هنا على طول واصدقه خلاص واخدها ايدنتيتي بليف عن نفسي. لا، انا هفكر هعديها على معلوماتي. طيب هي قالت ان انا مجتهده، انا فعلا مجتهده، مثلا انا بنزل كل يوم شغلي، او ان انا بحاول اذاكر دايما، بحاول حتى لو وقعت مش مشكله. اي حاجه من دي انا بعديها. اي معلومه حد هيجي يقولها لي عن نفسي، انا عارفه نفسي الاول، فانا هعديها على معلوماتي الاول، فانا هعرف الكلام اللي انت بتقوله ده وانا فعلا فيا كده ولا ايه. يعني لو حد جه قال لي انت شخص اناني، انا ممكن فعلا افتكر ان ده يحط المعتقد ده يجي في دماغي واقول يا لهوي انا بجد شخص اناني، واحس بقى اللي هو طب هو قال ان انا انانيه ليه، مش عارفه ايه بس انا لو عارفه نفسي وعارفه ان انا مش انانيه، وعارفه ان هو شايف الموضوع ده بس حصل عشان كذا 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 مثلا، فهو شايفها من كده من عنده، هتبقى مشكلته هو مش مشكلتي انا. فلما حد يجي يرمي عليا حاجه او صفه فيا، حاجه المهم ان هي اتقالت وخلاص، ما تبقاليش مشكله، لان انا كده كده عارفه نفسي، انا كده كده ما عنديش مشاكل مع نفسي، كده كده انا عارفه عيوبي ومميزاتي وبطور فيهم وبحسنهم، وعندي معلومات كافيه عن نفسي. وده برضو بيصب شويه في الجورنالينج وشويه في السيكولوجي للاسف، بس يعني اساسيات الحياه يا جماعه، اساسيات الحياه. انا بحس ان انا فرق معايا قوي، انا بحس ان فرق معايا قوي لما بدات اعرف نفسي اكتر واكتب معلومات عن نفسي، حاجات بحبها. لما بدات الاحظ نفسي في التعامل، مثلا انا ساعات ببقى عنيفه شويه، ساعات ببقى يعني ببقى people pleaser اكتر، ما بقدرش اقول لا ساعات، مش عارفه ايه. لما بدات الاحظ الحاجات دي في نفسي بقيت اعرف انا ايه بالظبط، انا كشخص. ولما حد يجي يقول لي على نفسي حاجه مش بصدقها على طول، بعديها على معلوماتي هنا الاول عشان اعرف فعلا هو الكلام ده صح ولا لا. خلاص يا جماعه، اخيرا فاضل لي 3 كليشيهات هقولها لكم، وان شاء الله مش هرغي فيهم. يعني انا حاسه ان انا رغيت في كل الكليشيهات اللي فاتوا دول، بحاول ان انا مش هرغي في دول. حاجه كمان، وهي ان لو ما اتبسطناش بالحاجات البسيطه في الحياه حرفيا، اللي هي زي ما بيقولوا الكاجوال ماجيك، اللي هو حاجات بسيطه في يومنا بتبسطنا، بس احنا مش بنلاحظها. يعني مثلا حاجات البسيطة زي القهوة، زي مثلا حاجة حلوة جبناها بنحبها جدا، مثلا حد جاب لنا هدية بسيطة، حاجات صغيرة قوي بتبان صغيرة بس هي بتفرق في اليوم جدا لو ما بصناش عليها وكده رومانتسايزد وحسينا ان ده كان فايب اليوم وركزنا عليها. احنا هنخسر كتير قوي في مشقتنا الحياة. يعني احنا كده كده هنشقى، وكده كده هنجتهد، وكده كده عشان نوصل اللي احنا عايزينه هنتعب. صح. طيب ايه اللي هيحسن من ده شوية، او هيخلي ما نحسش ان احنا بس كنا بنتعب بس وكنا مرهقين بس وكنا كده ما بنعملش حاجة غير ان احنا بنتعب، ما بنريحش، مش عارفة ايه، الدنيا بنجري كل ده. اللي هيحسن ده واللي هيفرق بجد الحاجات البسيطة خلال اليوم الصغيرة، زي مثلا انا شربت القهوه النهارده كانت طعمها تحفه. enough about الكوفي بقى. يعني ممكن مثلا انا ك انجلش تيتشر، واحنا هنتكلم على الموضوع ده في فيديو يعني لوحده، لما
لما عيالي بيجوا يحضنوني الصبح بحس ان ده كفايه، بحس ان هو خلاص انا كده مبسوطه. الحاجات البسيطه دي بتفرق. مثلا ان انا لقيت حاجه في السوبر ماركت كنت عايزه اجربها وجربتها وطلعت حلوه قوي، مثلا حاجات بسيطه والله، حاجات بسيطه كل واحد وبتختلف من كل شخص للتاني، ولو ركزتوا هتلاقوا. آه بتبسط وبتغير من مود الشخص، بتخليني اكمل وانا مش متضايقه ومبسوطه. الكليشيه اللي قبل الاخير وهو ان انت اللي بتختار دايرتك، وانت اللي بتختار الناس اللي تقضي وقتها معاكم، وتأثيرهم عليك هيبقى كبير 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 كبير. دي حاجة برضو أدركتها شوية متأخر، يعني ان احنا اللي نقدر نختار الناس اللي حوالينا، مش احنا بنلاقيهم كده وخلاص ودي هي بتيجي كده يعني. واغلب الوقت بيبقى احنا بنلاقيهم كده، بس احنا بننسى ان احنا نقدر نختار مين يبقى في حياتنا ومين ما يبقاش في حياتنا. والموضوع بيبقى صعب شوية ان احنا يعني ايه نختار الناس اللي في حياتنا. يعني انت عايزاني امشي ناس من حياتي؟ لا مش بالظبط، بس يعني تقدر تختاري مين يبقى قريب منك ومين ما يبقاش قريب منك، مين هتحكي له كذا ومين مش هتحكي له كذا، صح؟ انت اصلا اوريدي تلاقيكي بتعملي كده. يعني انا بكلم نفسي زمان، انا بجد بكلم نفسي زمان. انت اوريدي تلاقيكي بتعملي كده، اوريدي تلاقيكي عارفه انت بتكلمي مين في ايه ومين لا، ما تقدريش تقولي له كذا. طيب ما انت تقدري تعملي ده برضه في حاجات تانية، يعني تقدري ان انت تختاريهم في حاجات تانية، تقدري تختاري الناس الاصح ليكي، لان انت عارفه كويس قوي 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 ان تاثيرهم عليكي هيبقى كبير، وان هم هيشكلوا كلماتك وعاداتك. يعني حتى انا زمان كنت برضو ممكن القط كلام كتير قوي من صحابي، ممكن كلمه مثلا صاحبتي تقولها كتير فالقطها منها وبقيت انا اقولها، فعدي واحده صاحبتي تانية، فسايكل. طيب ايه الكلمه دي بس اللي باخدها منها؟ لا، حاجات كتير قوي وعادات كتير قوي وطريقه تفكير برضو. فدي حاجه برضو لما ادركتها، وقت ما ادركتها فرقت معايا. اخر كليشيه معانا اخيرا، وانا عارفه ان انا قعدت اقول كليشيهات بس هم عشان هم كليشيهات بجد، بس يعني انا لازم افكر نفسي وافكركم بيهم. وهي ان يعني الناس كتير قوي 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 بتتكلم عن الثقه بالنفس، وفي كميه بودكاست عن الكونفيدنس ازاي تبقي واثقه في نفسك وكل الكلام ده. انا ما حسيتش بصراحه بالثقه بالنفس الا لما بدات اعمل الحاجات اللي بحبها من غير ما اهتم باراء اي حد. يعني فور اكزامبل اليوتيوب شانل دي حاجه انا بحبها وبعملها ليا، اوكي. يعني في الاول كنت مهتمه باراء الناس طبعا، وكنت حاسه ان اللي هو كرينج. طب اسم الشانل كرينج شويه، لان انا الاسم الشانل دي كنت مسميه كده وانا صغيره، لما عملت تشانل وانا صغيره، فانا حسيت ان انا عايزه اعمل كده لماي انر تشايلد بصراحه. وحسيت ان ده الاسم الوحيد اللي هيعمل لي نوستالجيا ويخليني اكمل، لان ما كنتش عايزه اخليه بس ملكه عادي باسمي يعني. anyway يعني مش عارفه ليه تطرقنا للموضوع ده، بس يعني لما بدات اعملها من غير خوف يعني عديت خلاص مرحله الخوف ان اراء الناس، ان انا خلاص انا بقيت اعمل ده عشاني ومش فارق معايا فعلا اي راي سلبي. يعني بقيت حاسه ان انا فعلا واثقه من نفسي، لان انا بعمل الحاجات دي لنفسي، مش فارق معايا حد. فانا حسيت يعني ايه بجد ثقه بالنفس لما ده حصل. برضو في حاجات تانية مش بس اليوتيوب شانل، يعني لما بدات مثلا ان انا اعمل كل اهتماماتي، مثلا اي اهتمامات او مش شرط اهتمامات، خلي بالكم. يعني ممكن برضو لما انا ابقى متمسكه مثلا بمعتقدات بتاعتي مثلا، او ان انا مثلا اصلي بره مثلا. يعني انا ما كنتش اقدر اصلي بره ابدا ابدا، بجد كنت بحس ان انا مكسوفه، او ان انا عارفه انه ويرد، بس فعلا كنت بحس ان انا مكسوفه، او ان انا بعمل حاجه غلط او اي حاجه من دي. فكنت بحس احاسيس غريبه قوي ان انا اصلي بره، وكنت بحس ان لا، انا اصلي في البيت احسن. وطبعا الصلاه في البيت احسن، بس انت ساعات بتضطري تصلي بره. ف لما بدات ان انا ما اخافش واصلي بره، بقيت حاسه بثقه رهيبه في نفسي، لان اولا انا مش بعمل حاجه غلط، ثانيا بالعكس انا بعمل حاجه صح، ثالثا انا لقيت تاثير ده على الناس بتيجي تصلي معايا ساعات، وان بالعكس الناس بتبص حلوه للشخص، مش ببص اي حاجه، يعني مش اللي هو يا الا بتتكسف من نفسها يا الا بتقوم تصلي. حسيت يعني ايه ان انا اعمل حاجه من قراراتي وما اخافش من راي حد، وده
فرق بصراحة معايا جدا، ولما أدركت الموضوع ده بقيت أطبقه في أي حاجة في حياتي عايزة أعملها. وأحس إن أنا خايفة من آراء الناس، بفكر نفسي بالإحساس اللي أنا بحسه لما بعمل الحاجة دي، والناس غالبا بيبقى ردة فعلها غير اللي أنا متخيلة في المخ يعني. بس يا جماعة ده كان آخر الفيديو، ويا رب تكونوا استمتعتوا. أنا غالبا هقسم الفيديو ده على مرتين، فانتوا لو بتشوفوا ده في البارت 2 فل. اشوفكم الفيديو الجاي، باي باي. يقولوا لي يا جماعة رأيكم في السيت اب دي، لو عايزين يغيرها او مش عارف يعني. انا عارفه ان انا ما وريتكوش اي سيت اب تانية، بس انا في خلال ال60 يوم اللي انا هعمل فيهم 60 فيديو ان شاء الله هغير سيت ابس وهغير حاجات كتير، بحيث ان انا الهدف هيبقى من التشالنج ده ان انا اجرب as much content و as much برضو setups و as much طرق، عشان في الاخر الاقي نيش اثبت عليه وطريقة اثبت عليها وكونتنت اثبت عليه بس. فاتمنى ان انا اكمل التشالنج ده بصراحة على خير واطور من نفسي خلال الفترة دي.